شي طاجين. شنو صاحبي؟ فيه وريها كل. هذا الخبز راني تيقر امك، هذا الخبز. قال لك باغي غير الشوفه مع غلا يدي. يلا شحال يوصلوا هذا الفيديو باش نجيبوا الكفتة؟ شحال يوصلوا؟ 50 جيم. مرحبا la famille، مرحبا بكم كاملين. وقش وقشات تكون كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في vlog جديد مع اخوكم عزيزي Vlogs. طبيعة الحال هذا النهار قالوا لي يلا نمشيو للغابه، قلت علاش لا نمشيو للغابه، علاش لا. غادي نمشيو اخوتي للغابه نديرو تما واحد النهير، غادي نفوتوا واحد النهير مبلبل. انا تبع معنا الفيديو من الاول حتى الاخر وغتعرفوا كل شيء. الا كنتو اول مرة كتشوفونا ما تنساوش ديروا abonner هي الاولى وديروا j'aime، هبط لتحت راك هابط هابط دير j'aime، وراك زيد هبط عاوتاني ودير شي commentaire زين، خليه لنا تما motivé نا باش نزيدوا الجديد. وما قلت لكمش هاد اليومين هادو غادي نصور فيهم ثلاثة تاع الفلوغات وغادي يتلاحوا لكم في السيمانة الجاية ان شاء الله. المهم بقاو واجدين وبقاو مستعدين اخوتي وكملوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر. اخوتي تكونوا بخير. المهم هذا معكم فيديو جديد ان شاء الله. هذا النهار غادي نمشيو للغابه، غادي نمشيو نقصرو تما داكشي اللي كنت قاب هادي البل، غنمشيو نوجدو لكم تما شي شوايه، عطا داكشي مسكن ان شاء الله. غادي نفوتوا واحد النهار اخوتي يكون بلبل، ولكن الا كنتوا اول مرة كتشوفونا غير بقاو في الفيديو من الاول حتى الاخر. دابا عاد رانا طالعين في الجهة ديال على الفاسي، غاديين الاخر سيدي معافى. راكم تقولوا علاش رانا نمشيو على رجلينا وحنا جايبين البيكالات؟ نيش انا خوتي غادي نمشيو لسيدي معافى على رجلينا، لقاش البيكالا ديال هذا السيد هذا مروان هذا ضرب هذا واحد. لا قلت واحد الطيحه هذيك عالمية، كيقولوا هذا كيقولوا شوف. الاخر داك اللي كيقبض القردبو، اللي كيقبض القردبو ديال البيكالا. ما واه نعرفو. هذاك هو اللي كيشد الدربو ديال البيكالا. واه. ادخلنا في وسط الجراره هذه نتعلم حتى الجنطه تعوج. هشام دار لها، هشام دار لها. كبرات. اش لا مشكلة اخلات الخوا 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 الخوا، غير حنا وصلنا للبشر وجات واحد الغاشي ديال الناس ودارت بق هو طاح تما، دار له واحد دار له تجي في الرجال تجي في الرجال. ياك مروان اقول لي اب بيدرو راك مستمتع مروان؟ داكشي تمشي المغامرات، حنا عندنا المغامرات اخوتي. اول مرة غادي نديروا هاد الطريقة بيناتنا، اول مرة غادي نديروا هاد البيكنيك بيناتنا، نخرجوا حنا بثلاثة نخرجوا نصوروا. قالوا لي الدراري يلاه معانا، قلت لهم علاش لا نمشيو، وجينا حنا دوك حنا غاديين وكملنا. دقيقة ديال التمشيه درك عاد قدرنا نوصلوا، وصلنا بسلام لسيدي معافى. واخا ضربنا شوية تماره في الطريق تمشي، راكم عارفين باش تمشى من الدار حتى لهنا، راه الناس اللي عارفين ال centre-ville يعرفوا البلاصة بلا حنا جينا من بعيد. كما كانت الفكرة ديال مروان شوية مريقله، كون حنا جينا في الساع، ولكن هذا اللي وصلنا اصاحبي. واش تماره اصاحبي، ماشي هو البلاصة اللي حنا قابضينها كي دايرة. هاي شوفوا كي دايرة من البلاصة، وهاي كي تحت عاوتاني. ها هو مروان هنا راه يريقل الاخر الفاخر، راه جاب مع الفاخر وراه يريقلو. وحنا دروك غادي نريحو شوية، غادي نقسمو les tâches، شي غادي يقشر المطيشه ويدير بها ويريقل السلاطه، شي غادي يمشي يجيب الحطب. بحال على هما الا مشاو يجيبوا الحطب غادي يصوروا داك الشيء وكلشي غادي يفوت vlog، يعني حتى هشام الا مشى يصور الا مشى تما لا زعما ايه هو المهم اخوتي هاد الشمس العشية دائما كتصرى لي في الفيديو، ودائما خصني شي شمس عاسيه تصرى في الفيديو. حنا جبنا الحطب غادي نشعلو غير هنا الحوايج ونطيبوا كلشي هنايا، وداكشي اللي غادي نطيبوه غادي تشوفوا كلشي معنا في الفيديو. واش رانا نديرو دوكا؟ رانا نوجدو لكم القص، نوجدو راسنا القص، ماشي وجدو لكم. نوجدو لكم لا بخيره. ما فيهاش، حنا قص زعما. حنا اخوتي اشو مرحبا بكم كاملين. ماذا بينا لكم شي نهار نديرو مع شي meeting بحال هكا. والله العظيم ان شاء الله. ونجمعوا كاملين. كيكبروا العائله، ان شاء الله نديرو شي meeting ونتلاقاو مع les fans ديالي انا بعدا. سكت اصاحبي، واش من les fans ديالي صاحبي؟ هذيك la femme يا صاحبي، les fans ديالي السيد. المهم اخوتي، ان شاء الله نديروا لها شي meeting ونتلاقاو كاملين ونديروا شي شوايه. شكون اكبر شوايه في وجده ولا اكبر شوايه في المغرب؟ احنا المغرب معروفين باكبر شوايه، اكبر طاجين، اكبر براد، اكبر قالب ديال السكر. والله العظيم. دائما نديروا اكبر حاجة احنا يا اخوتي. استغفر الله الرحيم، شفت فيها شحال. مالك اصاحبي؟ واش انت دائما استغفر الله الرحيم ولا حنا دائما؟ راك تما نجي مسقم ياك. ها. ما كياكلوش بهذيك الطريقه، اش راه؟ اخوتي راهم دايرين لنا تما داك الحوت المشوي. انا ما عنديش مع دوك الاحشاء اللي كيكونوا داخل داك الجعفين وما قلعوهش كاع، طيبوا مو هاك. ولكن الاساس ديال الخرجات الدراري ما تساوهاش، الاساس هي النظافه. خصنا يكون عنده النظافه، الا ما كانش عنده النظافة راكم فاهمين. هاي شو رانا وجدناه وكذا منا اخوكم الحداقه اصاحبي. ما كاش أم مزاح، ما التحدي. كاش مزاح. الشاف محا تما صونالي قال لي غير ولي الكوزينة ما تعتزلش. هضر ولا غادي راه يدير الملحاسه. شوف، هضر ولا غادي نهز شي مردايه غادي نشقبك حتى تما كيطوش. هضر هضر باش سيدي مروان صاحبي عندي الميكرو. شتاها اخوتي. بسم الله اخوتي، وحقكم الجنة وراكم تما. حنا بغينا نشاركوا معكم هذا النهار حيتاش انا من النهار اللي خرجت مع الدراري ديال الباك ما عمر ما درت شي خرجه بحال هكا. بالنسبة انا وهشام وهاد مروان jamais درنا شي خرجه بحال هكا. هذه هي الاولى وان شاء الله ما غاديش تكون الاولى. شي نهار عاوتاني نجيو هنا للغابه ونديرو- نخرجوا مع عائلاتنا وكذا، بس ما كنخرجوش هكا حنا اللون. ان شاء الله بحال نعاودوها نجيبو هنا نديرو لنا شي طاجين. وريني شوف داكشي اللي كيدير فرم الاحشاء. علاش كيتجحنوا كيطيبوا؟ كيكونوا غير هنا اصاحبي. إيه. درك هو ما عندوش هنايا. لا. كتكون غير حلق. ايوا شو انت فيها؟ وريها ور كل. راكم ملاح، كلشي بخير. شي هو هذا. طيب ما كرهناش اخوتي كنا جالسين كاع مجموعين دروكا، بحال حسوا راسكم راكم معانا دروكا. أوه. جالسين هكا ولا مشايخين. هذيك هي. شا فيها؟ كاين شي قرايه، كاين شي خدمه، كاين شي لا والو. والله المخيله تفرج فينا راه بحال العائلة صاحبي، حنا ولينا بحال العائلة دروك. نطلقوا هذوك العائلة كاملين تشوفوا فينا ملاح. نقصروا ويبقاو عقل الذكريات اصاحبي. كي كيدخل اليوتيوب راه الذكريات دروك تقدر تولي فوق ما بغيت. أوه. مروان كيدير ولادو يقول لهم روحوا شوفوا فيديو كنا درتو مع عزيزي فلوكس. هذا داك الخبز، هذا الخبز راني تيقرمك، هذا الخبز. نقطع. هذا الخبز يا ابني كلبون. الله اكبر، عطيني شي طرف، عطيني ندوق. يا رطاه. رطك جاتني التواريش الله خليها سلعه. يا دينا اش هذاك الشيء؟ اش هذيك؟ حوته هذه ولا؟ يا رطكناها يا دينا يا والله ما ناكلها. وليده شتي شريو كنا ولدك؟ هذا عندك غير حوت، الحوت لا انا شوي. مجعفن. قلت لنا روحوا قلعوهم عند الحوات وخلصوه. خلصوه انا يعني ايوا داروا لنا بالاحشاء اصاحبي. وهو طيب هاك واش بغيتو اخوتي؟ فين ما كنتش شي حوت في الشوايه كيطيب بلا راس. الوالدة كطيبوا لنا هنايا، كديروا لي بعدا خاصة كتقلعوا الاحشاء. اشبا دروك غادي تشوف هذا الفيديو شي مرات تشوفه مع 7 ديال الصباح. بقيت هو ديما كيتفرج في الفيديوهات مع 7 ديال الصباح، يجي من الفجر بدا يتفرج في الفيديوهات ديالي. لاباس بابا بخير، كي لاباس؟ الله يتحشناك. كتسمع درك كاع ايه. انفيتيناه وما بغاش. وإذا الله الا قلنا لك واحد لا رانا مبرعين درك هنا وهنيتينا دعاء. علاش مسكينه هذيك دعاء؟ دعاء راجل زين، يقولها مرا مليحة، بنت مليحه. دخلتو في الطلوع عرضيات زعقوش. مرة جاي نجيبو الكفتة. صافي مشات. يلا شحال يوصلوا هاد الفيديو باش نجيبو الكفتة؟ شحال يوصلوا؟ 50 j'aime. 50 j'aime صافي. 50 j'aime هي هذه. صافي هاد 50 j'aime، 50 j'aime الكفتة. اخوتي الله يرحم والدين، قلت لكم désolé، وصلنا 50 j'aime باش ناكل الكفتة باش يجيبها هو. الله يرحم والدين، نمشيو نديروها في كسميتو. لا غير هنا ما هنا. كل j'aime. صافي خوتي الله يرحم والدين، بغيت ناكل الكفتة، please please جيبوا 50 j'aime. صافي ديرها بال noir et blanc، ديرها بال noir et blanc. المهم اخوتي دابا حنا راجعين، كملنا هذا البيكنيك ديالنا ورحنا راجعين دروك. بالنسبة اللي بغانا نعاودوا شي مرة اخرى هاد الخرجه هادي يهود الكومونتيرات يقولها لنا، ولكن الاخطاء اللي درناهم في هاد الخرجه ماشي نعاودوا لهم في الخرجه الجاية. هي البيكالات اول حاجة ما نجيبوهمش، ولو وصلنا 50 j'aime نجيبوا لهذا الكفتة اللي بغاو نجيبوها هنايا، ونديروا واحد الدورة شاملة لهاد السيدي معافى، نجمع فيه كلشي داك الفيديوهات اللي سبق لي درتهم، نمشي ل المهم الخوات الاخطاء اللي درناهم في هذا الفيديو هذا ما نعاودوش نديروهم المرة الجاية، يعني نديروا واحد الدورة شاملة على سيدي معافى كامل، نمشيو لواحد البلاصة سميتها الغار معروفة هنايا، ونمشيو لالا كريمة نطلعوا حتى لفوق واحد القمه اخرى، ونمشيو للرادار. المهم هاد سيدي معافى كامل غادي ندورو الا جينا على رجلنا ان شاء الله المرة الجاية. المهم شي حاجة زعما في هاد سيدي معافى بغينا نطلعوا لها يقولها في الكومونتيرات. في الكومونتيرات و50 j'aime، اول حاجة هي 50 j'aime هي الاساس ديال القص باش تجيب لنا كفته، sinon ما تجيبليش كفته اخوتي. واه ضروري باش نولي نولي. الا جينا هنا وما جبنا 50 j'aime هذيك هي، خصنا 50 j'aime هي الضرورية. المهم اخوتي هادشي اللي كان في هذا البيكنيك هذا. المهم الخوت شوفوا حس المغامرة، شوف البيكالا راه حنا جايين بها. شوف طبعوا في الجرة الاولى والجرة الثانية تزعزع، كي داير الجرة الثانية؟ وهذاك مقانع زعما راكب تما مقانع مع راسو زعما. وراني خايف الجرة لا تهز. هو لقى الجرة الاولى راه معوجة كاع. روح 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 روح. المهم الخوت حس المغامرة جايين من سيدي معافى على هاد البيكالا، وراه ناويين يمشيو بها حتى البركان، يعني حتى 60 كيلومتر بهاد البيكالا هاد. هو زعما المرة الجاية راه ناويين يمشيو بها. واه هذيك هي هو واه. والله الا هو راه باغي يمشي بها اخوتي. والله والله الا عليه. واه صاحبي تبقى اسمع. واه صوت تبارك الله عند هاد البيكالا صوت اخوتي. المهم اخوتي هاد السيبوره اللي راه خارجه مع الكرش ديالي ما ديروش عليها. بغيتي باش نقول لكم بلي هنا غادي يوصل هاد الفيديو للحد ديالو. انا راكب على البيكالا وداير ال outro ديال الفيديو. نتمنى اخوتي هاد الفيديو يعجبكم. الى عجبكم ما تنساوش ال like وال subscribe وشي commentaire زين، ودخلوا عندنا les انستغرام. نسيت ما قلتهاش هاد النهار لقاش كانوا عندنا بزاف حوايج ما نديرو، ما تلهيتش باش نقول لكم على الانستغرام. و 50 j'aime التحدي ديالنا، وراكم تما اخوتي وتهلاو.